إذا صباح الخير عليكم. كي صبحتوا؟ نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. صباح الخير. كي صبحتوا مزيان؟ نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. اللي دخل يثبت الحضور ديالو كومونتير. دونك اليوم كما اتفقنا نخدمو الناسيونال ديال 2019. صباح الخير لبنى. الناسيونال ديال 2019 كان ديجا خدمناه في وسط العام، كاين ما فيها باس نعاودوه حيت فونكسيون كانت زويونه مجبده فيها كلشي. طاليو معكم خولة الدراري. يلا عربة تاسيت لحد بداو. كلشي هو هذا كتبان الكتابة مزيان. دونك ان شاء الله اليوم درنا نخدمو هاد الناسيونال هذا فيه دو بارتي. فيه لا بارتي فيها جي دو اكس و اف دو اكس. يلا على بركة الله. Pour première question, il y a calculer g' de x pour tout x appartiennent à R. نبداو. دونك نبداو بسير. نبداو ديما on a g est dérivable sur R. Donc quel que soit x appartient à R, g' du x est égal l'exponentielle du x moins x prime. Donc il y a la dérivée de l'exponentielle moins la dérivée de x est égal تعطينا la dérivée de l'exponentielle c'est هي نيت la dérivée de x c'est 1. donc هذه هي g prime du x. متفقين؟ كان ناسيونال مفرقين فيه الأسئلة يعني مديطايين بزاف. داكشي علاش. دوزيام كيسيون قال ليا étudier le signe de g' du x sur R. فاهمين؟ donc le signe de g' du x. donc
le signe de g' du x c'est celui du signe ديال هادي يعني غادي نجي غندير g' du x est égal à 0 équivalence l'exponentielle de x moins 1 est égal à 0 l'exponentielle de x est égal à 1 donc غندخلو الارير هنا والارير هنا الالين ديال l'exponentielle هي x والالين واحد هو 0 وغنديرو طابلو سين هنا g' du x هنا x من moins l'infini plus l'infini s'annule en 0 donc le signe positif هنا وهنا négatif هنا 2a متفقين b اللي هي calculer g de 0 donc g de 0 est égal هي l'exponentielle de 0 moins 0 هي 1 متفقين دير puis dresser le tableau de variation donc tableau de variation de f sur R. Tableau de variation de la fonction f de x ou la de g, pardon. X, g', g de x. من moins l'infini plus l'infini. déjà عندنا لو سين ديال جي بريم دو اكس لو سين ديال جي بريم هو هذا دونك غنهزو هاد الطابلو هذا نيت وغنحطو هنا يعني ديجا سانيل اون زيرو هنا بوزيتيف وهنا كانت نيجاتيف دونك هنا ديكرواسونت وهنا كرواسونت ليماج دو زيرو ديجا حسبناها اللي هي 1 لي ليميت ممطلوبينش متفقين يعني لا داعي اننا نضيعو فيهم الوقت فاهمين سي on déduire que quel que soit x appartient à R g de x supérieur ou égal à 1 donc راه باينة داك 1 راه هي لا فالور مينيمال يعني غنجبدوها من لو طابلو دو فارياسيون كيف ديما باش غنبداو on a g admis une valeur h minimale en fine en 0 يعني en x0 donc quel que soit x appartient à R g du x supérieur ou égal à g de 0 donc g du x supérieur ou égal à g de 0 اللي هي 1 صافي وحنا وصلنا هادشي إلا تعاود هاد الناسيونال بحالو هاد العام هذا غيكون مزيان بزاف حيت فونكسيون كانت واخدة النقاط بزاف وكانوا لي زيكزيرسيس لي كيسيون ديالها بحال مشتتين يعني في عوض مثلا ما تجي وتكالكولي جي بريم وتيتودي لو سين ودير طابلو دو فارياسيون في كيسيون واحد كيقولك ايتودي فيه لي فارياسيون لا مفرقينهم ليك وعاطينك النقاط كل واحد عاطينك عليه نص واحد عاطينك عليه 4 وهي غادا بحال هكا متفقين لابارتي الاولى واش كاين شي بروبليم فيها الا كاين شي بروبليم تفاعلوا مرة في لي كومونتير الله يرضي عليكم اللي حاضر يبوانتي صافي دونك بارتي الثانية
f du x est égal هي x plus 1 في l'exponentielle ديال moins x plus x moins 1. متفقين؟ شي كيسيون؟ راه لي كومونتير ما كيطلعوش ليا انايا واقيلا. ماشي. Alors, deuxième partie, 2, ou la première question. A. De calculer la limite lorsque x tend vers moins l'infini, dl f du x, et la limite de moins l'infini, dl f du x sur x. Ça fait donc, la limite, lorsque x tend vers moins l'infini, dl f du x, est égal. La limite dl moins l'infini, dl x, plus 1, flux exponentiel dl moins x, plus x, moins 1, est égal. اول حاجه غنغومبلاسيو دونك لا ليميت ديال موان لانفيني ديال هادي ما عندناش ديال ليكسبونونسيال ديال موان اكس. شنو غادي نديرو لا ليميت ديال موان لانفيني ديال اكس بلس 1 فوا واحد على ليكسبونونسيال. دونك هادي درنا لها لانفيرس ديالها بلس اكس موان 1. متفقين؟ on doit remplacer d'abord x plus 1 tend vers moins l'infini, c'est moins l'infini. X moins f moins l'infini, là, moins l'infini. واحد على l'exponentielle. L'exponentielle du x tend vers moins l'infini, c'est 0. 0 positif, il y a 0 plus. 1 sur 0 plus, plus l'infini. Plus fois le moins, moins l'infini. Plus fois le moins l'infini. راه ما تبقاوش تخلطوا ما بين البلس والمو. زدنا حداه الموان. راه فورم انديتيرميني وقتاش الا كنا كنزيدو بلس لانفيني وزدنا عليها موان لانفيني، ولكن بلس لانفيني وضربناها في موان لانفيني راه ماشي فورم انديتيرميني، كنطبقو دات العيال ديال ليسين. دونك التوتال غيعطينا لنا موان لانفيني كاغ، وغنجيو لهنا وغنديروهم لا ليميت ديال موان لانفيني ديال اكس بلس 1 تاع موان لانفيني، لا ليميت ديال x tend vers moins l'infini ديال l'exponentielle de x est égal à 0 ou 0 plus ou la limite ديال moins l'infini عاوتاني ديال x moins 1 est égal à moins l'infini. هادي فونكسيون بولينوم، هادي moins l'infini هادي moins l'infini، هادي 0 plus هادي شنو غادي تعطيك؟ غتعطيني لا ليميت ديال moins l'infini ديال 1 sur l'exponentielle 1 sur 0 plus هي plus l'infini. متفقين؟ جبت من موراها la limite ديال moins l'infini ديال f du x sur x. Donc la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f du x sur x est égal. La limite ديال moins l'infini f du x هي x plus 1 fois l'exponentielle de moins x plus x moins 1 le tout sur x. يمكن ديريها بشونجمون دو فاريابل، ولكن لو شونجمون دو فاريابل غتعدل فيه بزاف، فهمتي؟ عندك نتي هنايا غديري اون بوز اكس كبيره ولا تاي ايتيغال موان اكس، وغتمشي تقلبي عاوتاني على اكس اون فونكسيون ديال تاي. والله هما تنديرو ليهم بحال هكا. حنا شوف توجور ملي تكون عندي لا ليميت ديال ديال عندي ليكسبونونسيال دو موان اكس تنديرو لها بحال هكا، سوا في البليس سوا في الموان، وتنتسناو. متفقين؟ دونك هنا اف دو اكس على اكس شنو غادي نديرو؟ غنفرقو، غنديرو لا ليميت ديال موان لانفيني ديال اكس بلس 1 فوا ليكسبونونسيال دو موان اكس sur h x plus x moins 1 sur x. راه حتى الا فرقتي درتي هذا على هذا وهذا على هذا وهذا على هذا حتى هي راه صحيحه. دونك
عاوتاني هادي ما عنديش في الكور، غادي نمشي غندير لا ليميت ديال موان لانفيني ديال اش ديال اكس بلس ان ديال اكس بلس ان زيد سور اكس او اكس. يعني هادي قلبناها هبطات لتحت. كاين اللي غادي يخلي هاد ليكسبونونسيال هذا على برا حتى هو صحيح، مرحبا فاهمين. حتى انا غنوريك كيفاش غندير ليها. لا هذا فين درتها، فين درت زيرو بلس، هذا راه ديما زيرو بلس. علاش؟ حيت هانت حيت كيلتو سوا اكس ابارتيان ا ار، ليكسبونونسيال دو اكس راه توجور بوزيتيف. هادي راه ديما تتعطي زيرو بلس، ديما زيرو بلس. مزيان من هضرتي بحال هكا. انا غنحرك واحد لا ليميت هنا حتى هي، هنايا بلس اكس موان زان سور اكس. دونك تعطينا لا ليميت ديال موان لانفيني. هنا غنتحد هادي غادي تعطيني اكس بلس ان فاكتور ديال اكس او اكس موان اكس موان زان بلس اكس موان زان سور اكس. دونك شوفو معايا، هادي فونكسيون راسيونيل. شنو هي فونكسيون راسيونيل؟ كناخدو الكبير على الكبير. دونك لو بلو غران دوغري سور لو بلو غران دوغري سي اتش سور اكس هي واحد. دونك هادي مشات لنا واحد. اكس بلس ان طونفيغ موان لانفيني هي شحنو؟ هي موان لانفيني. واحد على اكس او اكس. اكس او اكس موان لانفيني شنو تتعطي؟ تتعطي زيرو، و زيرو كي داير موان واحد على زيرو موان هي موان لانفيني، مع الموان هي بلس لانفيني. دونك تعطينا التوتال ديالنا بلس لانفيني. ها علاش؟ وتبع معايا راه كنعاودو الكور. لا ليميت ديال موان لانفيني ديال اكس موان زان sur x est égal à 1. Ou la limite ديال موان l'infini ديال x plus 1 est égal à moins l'infini. هادي عطاتنا واحد حيت الكبير على الكبير، وهادي عطاتنا موان l'infini. و la limite de موان l'infini ديال x و x كتعطيك زيرو موان. هادي اللي غادي تعطيك امبليك لا ليميت ديال موان l'infini ديال واحد على x و x est égal à موان لانفيني. هادي كتعطيك زيرو موان. علاش؟ قبيله ليكسبونونسيال قلنا ديما كتعطيك زيرو بلس حيت هذاك بوزيتيف. هنا علاش غادي تعطينا زيرو موان؟ شكون كيتحكم ليك في هاد الزيرو واش موان ولا بوزيتيف؟ هاد لا بويسونس ديال هاد اكس هذا، الا كانت بير ولا امبير. الا كانت امبير كتعطيك موان، الا كانت بير كتعطيك بلس. دابا حنا لا بويسونس تما شنو عندي واحد، يعني كي داير امبير يعني غتعطينا زيرو موان. متفقين؟ وها انت زيرو موان ضربناها، ها انت موان لانفيني ضربناها في الموان عطاتنا هي بلس لانفيني، زدنا عليها واحد هي بلس لانفيني. صافي. الكيستيون اللي من موراه بي لانتربريتاسيون جيوميتريك ديال هادشي هذا اللي حسبنا. دونك عندنا puisque la limite lorsque x tend vers moins l'infini dial f du x sur x est égal à plus l'infini, alors très bien حيت e supérieur strictement à 0. هذه هي لا جوستيفيكاسيون الا بغيتي ديريها للبروف. غتجي غدير ليه لا ليميت lorsque x tend vers 0 moins l'infini est égal à 0 plus entre les parenthèses حداها حيت l'exponentiel positif. Donc هنايا عندنا f de x sur x est égal à plus l'infini. C'est f admis h, c'est de f admis une branche حافظينهم parabolique de direction l'axe
des ordonnées يعني متفقين au voisinage plus l'infini كنت au voisinage يعني الريزلtat تعطينا زيرو وتكون دو ديريكسيون لاكس ديال لي زابسيس دونك au دو ديريكسيون لاكس au y au voisinage de moins l'infini متفقين يلا دوزو معايا deuxième question de calculer la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x et la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x moins x moins 1. Donc, نبداو بعدا ب f de x. La limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال f de x est égale la limite ديال plus l'infini ديال x plus 1 fois l'exponentielle de moins x plus x moins 1. هانت اخويا أميمة ديما نفس الهضرة هادي غنحضر عليها وغنقصبها. لا ليميت ديال بلوس لانفيني ديال x plus 1 fois 1 sur l'exponentielle plus x moins 1. D'abord x plus 1 plus l'infini. L'exponentielle tend vers plus l'infini, c'est plus l'infini, 1 sur l'infini, 0. ولكن 0 fois l'infini, donc forme indéterminée. وقلنا إلا طحنا في هاد لا forme indéterminée 0 plus fois l'infini شنو تنديرو؟ développement يعني تنديفلوبيو. دونك غادي تعطيني la limite ديال plus l'infini ديال x sur l'exponentielle plus 1 sur l'exponentielle plus x moins 1. هادي 1 sur l'infini 0 هادي حتى هي راه تعطيك 0 وهادي بلوس لانفيني دونك التوتال كامل بلوس لانفيني. اجي معايا راه زربت عليك شويه في هادي ما فهمتيهاش ها علاش كار لا ليميت لورسكو x tend vers plus l'infini ديال ليكسبونونسيال ديالنا بلوس لانفيني متفقين. وشوف معايا الله يرضي عليك ولا ليميت ديال بلوس لانفيني ديال x sur ex شحال كتعطيك؟ هي لا ليميت ديال بلوس لانفيني ديال 1 sur ex على x بحال درنا المقلوب. دونك هادي كتعطيني في الكور شحال؟ بلوس لانفيني 1 sur لانفيني حتى هي 0 متفقين. وهادي عاوتاني غادي تعطيك امبليك لا ليميت لورسكو x tend vers بلوس لانفيني ديال 1 sur ليكسبونونسيال حتى هي 0. دونك هادي 0 وهادي 0 يعني لا ليميت ديال من غتبقى مرتبطة لا ليميت ديال بلوس لانفيني ديال داك x موان 1 ديال داك البولينوم اللي على برا هي بلوس لانفيني متفقين. من موراها ديال لي كالكيلي لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال f de x moins x moins 1. donc هي la limite ديال plus l'infini ديال x plus 1 fois l'exponentielle de x moins 1 هنا moins x moins 1 متفقين. هنا بلس دونك راه باينه غنديرو الشطابه هادي تسامبليفيت مع هادي غتبقى لنا لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال x بلس 1 فوا ليكسبونونسيال دو موان x. هادي راه هي هاد ليكسبرسيون هذا اللي من قبيله وحنا كنرونو فيه. دونك هو لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال x سور ليكسبونونسيال بلس 1 سور ليكسبونونسيال. راه هو هذا اللي معرفنيش شنو درت هانت راه قلبنا ليكسبونونسيال وديفلوبينا راه هو هاد التويشيه هادي. دونك هادي شحال عطاتنا؟ 0 هادي عطاتنا حتى هي 0 دونك بجوج بيهم توتال 0 ديال لا ليميت متفقين. عاوتاني بي l'interprétation géométrique. l'interprétation géométrique هنا شنو هي؟ يلا تحركوا في لي كومونتير كلشي يتحرك يلا كلشي جاوبني هاد غنكمل يلا تحرك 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 كلشي يجاوبني في لي كومونتير هاد غنتحرك. يلا l'interprétation géométrique شوف معايا مزيان حنا شنو حسبنا لا ليميت ديال ديال بلس لانفيني ديال اف دو اكس
موان إكس موان زي، يعني في الحالة ديالنا إف دو إكس موان إي غادي تحسبنا وعطاتنا زيرو، دونك سي دو إف أدمي إش. أسامبتوط أوبليك الرضا، الآخرين ناعسين. 34 واحد في الجروب طلع لي 3 اللي مطلعين فيه، واخا غنسالي هاد اللايف هذا وغنغوت فيه غير العالم كامل. الرضا دونك ها انت كيفاش غنجاوب في الناسيونال؟ غنقول ليه بويسكو واحد لا ليميت اللي حسبناها، لا ليميت لوغسكو إكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال إف دو إكس موان إكس موان زد عطاتنا زيرو، دونك سي إف أدمي اون asymptote oblique d'équation y est égal à x moins z. Au voisinage de moins de plus l'infini, pardon. Donc, il y a l'interprétation géométrique. تفقين لقينا هادي ولقينا هادي. صافي دونك دابا كما تشوفوا معايا الله يرضي عليكم سالينا من لي زانتربريتاسيون جيوميتريك او فوازيناج موان لانفيني و بلوس لانفيني. دونك دابا غادي نمشيو لا فونكسيون ديريفي اللي هو troisième question. Donc 3 A شنو قال لي montrer que quel que soit x appartient à R, f' de x est égal à g de x sur l'exponentielle. Donc غنكالكوليو لا فونكسيون ديريفي. غنبداو توجور دات الهضره ديالنا. on a f est dérivable sur R. Donc, quel que soit x appartient à R, f' de x est égal à x plus 1 fois l'exponentielle de moins x plus x moins le tout prime. La dérivée de x plus 1 fois l'exponentielle de moins x, alors غادي نديرو i fois v. Donc il y a la dérivée de x plus 1 prime fois l'exponentielle de moins x plus l'exponentielle de moins x prime fois x plus 1. درنا الاشتقاق ديال هادي فوا هادي، عاوتاني لا ديريفي ديال الثانية فوا الأولى بلوس لا ديريفي دو إكس سي أن ولا ديريفي ديال هاد واحد هادي زيرو. دونك هنا لا ديريفي ديال إكس واحد ولا ديريفي ديال أن زيرو، دونك غتبقى لنا ليكسبونونسيال ديال موان إكس. هنا لا ديريفي ديال ليكسبونونسيال ديال موان إكس هي موان ليكسبونونسيال ديال موان إكس فاكتور دو إكس بلوس أن بلوس متفقين؟ غنفاكتوريزي هنايا في هاد الجوج هادو، غنفاكتوريزي باش بليكسبونونسيال ديال موان إكس. دونك ليكسبونونسيال ديال موان إكس فاكتور، هنا شحال غتبقى لنا؟ واحد، وهنا غيبقى ليا موان هادشي هذا، دونك غتعطيني موان إكس موان زد بلوس أن. دونك غنسامبليفي هادي مع هادي، شنو غتبقى لنا؟ غتبقى لنا موان إكس ليكسبونونسيال ديال موان إكس بلوس أن هي موان إكس هادي، عاوتاني غنقلبوها غنديرو ليها أو إكس بلوس أن. غنوحدو شوية هاد المقام، شنو غتعطينا؟ غتعطينا موان إكس بلوس ليكسبونونسيال على ليكسبونونسيال. دونك ليكسبونونسيال موان إكس، ليكسبونونسيال موان إكس هي شنو؟ هي جي دو إكس، هاهي. متفقين؟ دونك quel que soit x appartient à R, f'
du x. Attends. هي g du x sur ex. صافقين. Deuxième question, ou la B, la question numéro 3, de montrer que f est strictement 3 centres. Donc, باش غنعرفو 3 centres ولا des 3 centres, غنutiliser le signe de f' du x. Donc, on a, quel que soit x appartient à R, l'exponentiel toujours positif. Et g du x, quel qu'il a قبيلة, ها هي le signe ديالها. لقيناها supérieur ou égal à 1. Donc on est une supérieur ou égal à 1. Alors automatiquement supérieur strictement à 0. راه غير بغاو يدوخونا بهاد الواحد هذا. Donc A G du X عندنا supérieur ou égal à 1 وهذه اللي هي positif. Donc puisque هذه positif وهذه positif, alors f' de X c'est positif quel que soit X appartient à R. Ou puisque f' positif, donc f est strictement 3 sont sur l'ensemble R. متفقين؟ نتمنى اني نكون ما زربتش. سي غادي هو هذا عاوتاني الطابلو de variation. Le tableau de variation ديال هنايا صافي باين. X f' f du x moins l'infini plus l'infini, f' positif, donc f strictement croissant. La limite lorsque x tend vers plus l'infini, c'est plus l'infini ou moins l'infini, moins l'infini. فاهمين؟ شنو ديال ليا D. Question D. D ديال ليا l'équation de la tangente en x0 est égal à 0. Donc l'équation de la tangente. L'équation de la tangente en x0 est égal à 0. Je n'ai l'équation de la tangente, y est égal à f' ديال 0 facteur x moins 0 plus f de 0. Donc نجيو لهاد l'espace هذا وغنحسبو f' de 0 ou f de 0. Donc f' de 0, f' de 0 غادي ترجع هي g de 0 sur h. L'exponentiel de 0, l'exponentiel ديال 0 شحال هي 1 و g de 0 ديجا حسبتيها في لابارتي الاولانيه ها هي فين ها هي g de 0 شحال حتى هي 1. دونك غتعطينا 1. متفقين؟ f de 0 دابا يلا فين هي f de x هي هادي. دونك غونبلاسي معاه هادي 0 مشات هنا 0 بقات ليا 1. l'exponentiel ديال 0 هي 1. 1 fois 1 c'est 1. 1 moins 1 0. دونك مشات. دونك غتعطيني y est égal à 1 facteur de x moins 0 plus f de 0 اللي هي 0. Donc l'équation ديال la tangente هي y est égal à متفقين؟ باقي ما ساليناش. دابا سالينا هذا دي. اجي معايا دابا الكيسيون باقي مجبده اللي هي او ديال لي résoudre l'équation f du x moins ou là est égal x moins 1. ديال résoudre هاد l'équation f du x est égal à x moins 1
et déterminer point d'intersection de C de F avec la droite d'équation Y est égale à X moins 1. Donc, équivalence en remplaçant. هذه هي X plus 1 facteur ديال l'exponentielle ديال moins X moins ou le plus X moins 1 est égal à X moins 1. Donc هاد simplifيو هذه مع هذه غتبقى ليا X plus 1 fois l'exponentielle de X est égal à 0. هنا غادي ندير X plus 1 est égal à 0 وغنجي قدامها وغادي ندير لك l'exponentielle ديال moins X تيما بوزيتيف، حيت هنا لاحظتي في البرودوي ديال جوج ديال لي زيكسبرسيون البرودوي ديالهم كيساوي زيرو. دونك حنايا نورمالمون كنديرو سوا هادي ايتيكال زيرو و هادي ايتيكال زيرو، ولكن هادي راه ما عمرها تكون غادي تساوي زيرو حيت راه توجور ستريكتومون زيرو. راه الا مشيتي درتي ليه تساوي زيرو هاودني منك. متفقين؟ دونك ايكيفالونس اكس ايتيكال موان، يعني هذا هو داك السوليسيون اللي كنقلبو عليه. متفقين؟ عادي جدا. دونك البوان دانترسيكسيون pour déterminer le point d'intersection شنو كنديرو؟ كنديرو اف دو اكس موان ايكغيك ايتيكال زيرو، وراه هي هادي. ها انت هذا هو ايكغيك اذا جبتيه لهيه. متفقين؟ ها انت point d'intersection de CF et واحد لا دغواط ما عطاوناش السميه، يمكن هي ايكغيك ايتيكال اكس موان. دونك ها انت غادي نديرو اش f de x moins y est égal à 0. Équivalence. f de x est égal à y. Équivalent. f de x est égal. Remplacer f de y هي x moins 1. هو هذا السوليسيون ديالو شحال؟ راه ديجا لقيتي x شحال تساوي هاد ليكواسيون هادي شحال؟ هي moins 1. Donc le point d'intersection de CF avec la droite d'équation y est égal à x moins 1 et مثلا نسميوها i هي moins 1 و f ديال moins 1. دونك هي i moins 1 f de moins 1. f de moins 1 كيما مولفين ما كنغومبلاسيوهاش في الفونكسيون، كنغومبلاسيوها غير هنايا. دونك هنا moins 1 moins 1 شحال؟ هي moins 2. متفقين؟ حتى إلا رجعتي لا فونكسيون بغيتي تغومبلاسي راه تخرج لك نفس الريزلت. هادي moins 1 moins plus 1 0 مشات، moins 1 moins 1 راه هي moins 2. فاهمين؟ نتمنى انه يكون هادشي هذا باين واضح. ومره بقاو تكومونطيو عباد الله باش ميجينيش النعاس انا. دونك 4 f suivante قال لك montrer que quel que soit x appartient à R, f suivante de x est égal l'exponentielle ديال moins x facteur ديال x moins 1. دابا نتوما وليتو في شكل. صافي يجي صباح يضحك على الصباح. يلا اون ملي كنبغيو نكالكوليو شي فونكسيون ديريفي ضروري كنديكلاريو بلا ديريفابيليتي ديالها. دونك هادي اف سولونت. دونك اون اف بريم اي ديريفابل سور ار، حيت لمن غنديرو لا ديريفي ديالها غنديرو لها الاف بريم. دونك quel que soit x appartient à f ياه عرفتي واحد مصيفط ليا ميساج دابا البارح درت فيه بالليل في واحد الجروب، حتى مصيفط ليا ميساج على الصباح وصل الله يرحم الوالدين من سمح لي. بصح
ما تتخلعهم لا كورونا لا حتى شي حاجة، ما غيرات في هاد المعضلة هذه اللي تندوزو منها، ما غيرات في الواقع لا شيء. ايوا دونك اف بريم دو اكس عندنا هي جي دو اكس سور ليكسبونونسيال، ها انت عندنا هي جي دو اكس سور ليكسبونونسيال دو اكس بريم. هنا الله يرضي عليك ملي غادي تجي تخدم غدير او على في. دابا الا سولتكم شكون اللي زوين، واش او على في ولا اف فوا في؟ اف فوا في هي اللي ساهله. دونك هنا شنو غادي ندير؟ غندير هي جي دو اكس فوا ليكسبونونسيال ديال موان اكس بريم. هادي طلعتها للفوق. دونك هنا غادي نديرو اي فوا في يعني جي بريم دو اكس فوا ليكسبونونسيال دو موان اكس بلس ليكسبونونسيال ديال موان اكس بريم فوا جي دو اكس اتاكا. ما غتضربش تماره، علاش؟ حيت كلشي عندك. ها هي جي بريم دو اكس، ها هي جي بريم دو اكس ديجا عندك، متفقين؟ دونك غنغومبلاسي جي بريم هي ليكسبونونسيال دو اكس موان زد فوا ليكسبونونسيال ديال موان اكس. لا ديريفي ديال هادي شحال هي؟ موان اش اكس موان ليكسبونونسيال ديال موان اكس فاكتور ديال جي دو اكس. فين هي جي دو اكس؟ جي دو اكس جي دو اكس جي دو اكس ها هي او اكس موان اكس. متفقين؟ فاهمين على هاد الهضره هاي؟ دونك هنا غنفاكتوريزيو باش بليكسبونونسيال دو موان اكس. شنو غتبقى لنا؟ ليكسبونونسيال دو اكس موان زان. موان غتدخل لداخل، دونك شنو غتولي؟ هي موان ليكسبونونسيال الموان مع الموان غتولي هي بلوس اكس. دونك التوتال كامل هادي ليكسبونونسيال ديال موان اكس هادي غدير لها السراو مع الداو غتبقى لك اكس موان زان. دونك هي اف سونجونت لي تبين انا صافي. متفقين؟ من مورا شنو ديال ليك ديتيرميني بي البوان d'inflexion. دونك غنديرو سوا x appartient à R. شوف إلا ديالك ديتيرميني لو بوان d'inflexion باغي أنا غير لو بوان d'inflexion. متفقين؟ ما باغيش أنايا لا كونكافيتي. دونك غادي نديرو إلا ديالك غير لو بوان d'inflexion غادي دير f سونجونت est égal à 0 équivalence. غتغومبلاسي f سونجونت بليكسبرسيون ديالها. متفقين؟ دونك ليكسبرسيون ديال اف سونجونت هي هادشي كيما هداك ديال قبيله. دونك ليكسبونونسيال ميمكنش يكون كيساوي الزيرو، غتبقى ليا هادي كتساوي الزيرو. دونك هانت هي ايكيفالونس دي اكس موان زان ايت ايكال زيرو. وغنجي حداها عاوتاني وغادي ندير ده جوستيفيكاسيون بوغ ليكسبونونسيال دو موان اكس راه بوزيتيف. دونك ايكيفالونس اكس ايت ايكال متفقين؟ دونك اف سونجونت شنو؟ سا نيل. متفقين؟ دونك هانت puisque f seconde du x s'annule en 1, donc cf admis un point d'inflexion. Point d'inflexion سميوها A هي 1 و f de 1. دونك غتعطينا هي A 1 و f de 1 شحال؟ غنرجعو نغومبلاصيوها في لا فونكسيون ديالنا. دونك غتعطيني هي 2 sur E. متفقين؟ واش متفقين؟ شوف انا غنعاود واحد جوج حوايج هنايا خاصهم تردوا ليهم البال. شكون هما؟ الفرق ما بين لانترسيكسيون و البوزيسيون غولاتيف، وقتاش كنديرو البوزيسيون غولاتيف وقتاش كنديرو لانترسيكسيون، والفرق ما بين لا كونكافيتي و لو بوين دانفليكسيون. الا بغينا غير لانترسيكسيون شنو كنديرو؟
كنحلو غير ليكواسيون اف دو اكس موان ايكغيك ايتيغال زيرو. اسمع، الا بغيتي غير لانترسيكسيون، يعني انت باغي غير داك لو بوان دانترسيكسيون فين غيتلاقا، ما باغيش البوزيسيون، ما سوقتش فيهم واش الفوق ولا لتحت، فاهمين؟ الا بغيتي البوزيسيون ريلاتيف غادي دير اف دو اكس موان ايكغيك، ولكن ما غاديرش لها ايتيغال زيرو، غدير اف دو اكس موان ايكغيك وتبقى غادي كتحسب. داك ليكسبرسيون الاخراني غتوتيليزي لو سين ديالو، تقدر تلقاه بوزيتيف، تقدر تلقاه نيجاتيف، تقدر تلقاه مره بوزيتيف مره نيجاتيف في داك لو بوين اللي تانيلات فيها اف دو اكس موان ايغريك، هذيك هي لو بوين دانترسيكسيون. متفقين؟ اف سولونت، درنا اف سولونت، خرجنا ليكسبرسيون الاخر. دابا انا الا كنت باغي غير لو بوين دانفليكسيون غندير اف سولونت دو اكس ايتيغال زيرو، يعني غنقلب غير على فين كتانيلا. الا كنت باغي لا كونكافيتي غادي نوتيليزي لو سين ديال داك ليكسبرسيون اللي خرج ليا في الاخر. الا خرج بوزيتيف دونك راه كونفيكس، الا خرج نيجاتيف راه كونكاف. الا خرج مره بوزيتيف مره نيجاتيف دونك البوان اللي سانول فيها اف سولون دو اكس ادمي ان بوين دانفليكسيون. صافي. هنا غنزيد انايا واحد الكيستيون اللي هو تراسي لا كورب. هنايا ما داروش ليكم تراسي لا كورب هاد العام هذا، كانوا ديجا عطاوكم لا كورب. هنا غادي نتراسيه باش نزيد مثلا، نزيد لا كورب. دونك شوفوا معايا كيفاش تنتراسيو. نرسمو بعدا الغوبير ديالنا. اكس يغريك او، ردوا البال لونيتي يمكن كاينه ان سنتيم. لونيتي عندها جوج ديال لي روند، شتونا هما؟ هنا في لا كورب، يعني منين تجي تقسم لا كورب ديالك، مثلا كون كنعطاني لونيتي هي 2 سنتيم، غنعبرو سنتيم 2 وغادي نكتبو 1. دونك دابا هنايا غادي ندير اي، هنا غندير جي. متفقين؟ يلا شنو عندنا؟ نقلبوا دابا في ليكزيرسيس. شنو عندنا في هاد لي زانتربريتاسيون اللي لقينا واحد ايكغيك ايتيغال هانت، لقينا واحد ايكغيك ايتيغال اكس موان زان، هذا اسامبتوت فاش بلوس لانفيني. دونك هذا كيفاش تيترسم بهاد الطابلو هذا، اكس ايكغيك زيرو غتعطينا موان زان و ان غتعطينا زيرو، يعني كنغومبلاسيو وكنشوفو ايكغيك شحال كتساوي. دونك زيرو موان زان ها زيرو، ها موان زان، ان زيرو ها هي واحد زيرو. دونك ها هو متفقين. عندي واحد لو بوين دانترسيكسيون، شكون هي؟ فين لقينا البوين دانترسيكسيون؟ ها هي، ها هي، هي موان زان، موان زان و موان دو. دونك فين هي موان زان؟ ها انت شوفوا معاه، موان زان ها هي موان زان، موان دو دونك تقريبا كاينه هنا، يعني ها هي البوين دانترسيكسيون. فاهمين؟ زيد لقينا واحد ايكغيك ايتيغال اكس، هذا طونجونت اون زيرو و ليماج زيرو اللي هي موان زان. متفقين؟ ليماج ديال زيرو شحال قلنا؟ لا ماشي موان زان، هي زيرو. دونك زيرو زيرو. دونك هادي إذا كتساوي إكس راه كلشي كيعرف يرسمو. دونك زيرو زيرو و أن، أن
يعني بحال هاد الشكل هذا. ملي كتبغي ترسم الطونجون ديالك كترسمو على هاد الشكل هذا بحال هكا خفيف، وتتمشي فين تتمشي لداك لو بوين اللي باغي نتايا. هي شحال؟ زيرو زيرو. فين هي زيرو زيرو؟ هي هادي. وتتجبد هنا شويه وهنا شويه. متفقين؟ دونك صافي دابا راه لا كوب ولا تقريبا باين هنايا هكا، وغيدير ليا لانترسيكسيون في هاد لو بوين، وغيمشي ليا او فوازيناج موال لانفيني. شنو لقينا قبيله او فوازيناج موال لانفيني؟ لقينا واحد لاسامبتوتي داير واحد برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني، ياك او فوازيناج موال لانفيني. دونك هانت فو لاكس ديزوردوني او فوازيناج موال لانفيني. هنا ملي غادي يكون طالع خاصو شنو؟ واحد البوان دانفليكسيون. شكون هي هاد البوان دانفليكسيون؟ هي ديال اللي لقينا في الاخر، هي ان وليماج ديالها هي جوج على او. دونك ها هي واحد جوج على او، تقريبا غتجيك واحد لافالو صغيره. هي هادي هي اللي غادي تهبط المنحنى باش يمشي اسامبطوط في بليس لافين. متفقين؟ هي له كيسيون. انا الورقه ديال لي كيسيون ما عنديش، راه ناقلها غير هنا، ناقل غير لي كيسيون هنايا. دونك هنا قال لك 5 ا، قال لك مونطري كو واحد لانتيغرال اللي هو اي اتيغال من موان 1 ديال x بلس 1 فوا l'exponentielle de moins x d de x est égal هو l'exponentielle moins واش عارف معرفتش الريزلطة بالضبط، ولكن ماشي مشكل. وقيلا 3 سيغ او على العموم. انا نخدموه ونشوفو شحال غيخرج لينا. دونك هنا هاد لانتيغرال هذا باش تيتصيب اون بوز، حيدها هي هادي اون بوز ديما u au v prime. L'intégration par partie العز. Donc i p p l'intégration par partie. ودونك l'intégration par partie علاش كنعتمدو على دات البث كما كنقول. الاولى ها انت البث الالين بولينوم ليكسبونونسيال والسينيس ما عندنا ما نديرو به. دونك الاولانيه فهاد اللوغدر هذا لمن كنعطيوها لمن الاي. متفقين؟ دونك انا دابا عندي بولينوم مع ليكسبونونسيال، بولينوم مع ليكسبونونسيال. دونك هادي ها هي اكس بلس 1، بقات ليا ليكسبونونسيال دو موان اكس امبليك. هنا غندير ليهم العكس، يعني هادي غادي ندير ليها لا ديريفي وهادي غندير ليها البريميتيف. لا ديريفي ديال هادي شحال؟ هي واحد، والبريميتيف ديال ليكسبونونسيال ديال ناقص اكس راه هي ناقص ليكسبونونسيال ديال ناقص اكس. حيت ملي كنجي كنقولك البريميتيف ديال ليكسبونونسيال ديال ا اكس هي واحد على ا ليكسبونونسيال ديال ا اكس، يعني ليكسبونونسيال ديال جوج اكس هي واحد على جوج ليكسبونونسيال ديال جوج اكس. ولكن هندير الموان راه الا قسمتي على الموان بحال الموان. دونك غدير واحد جوج ديال لي فراز راكم عارفينهم اللي هما on a u et v sont dérivables et v' ou u' sont continus sur l'intervalle هذا moins 1. donc i غيولي هو لي بريميتيف، يعني هانت هادي هي موان او موان اكس في اكس بلس 1 من موان 1 ل 1 موان. هانت شوف معايا موان لانتيغرال شنو كنديرو جداد، يعني هادو من موان 1 لمن الان. هنايا هاد لو موان هادي مع هاد الموان غتولينا هي بليس ليكسبونونسيال ديال موان اكس دي دو اكس ايتيغال. دابا غنغومبلاسيو موان، غنغومبلاسيو بأ هي ليكسبونونسيال ديال ناقص واحد. واحد زائد واحد شحال؟ هي جوج. موان
ليكسبونونسيال ديال موان ان مع ا هي ليكسبونونسيال، و موان ان بلس ا شحال هي؟ زيرو. بلس البريميتيف ديال هادي راه هي هادي، هي موان ليكسبونونسيال ديال موان اكس موان ان. دونك هادي في هادي شحال غتعطينا؟ تعطينا موان دو ليكسبونونسيال ديال موان دو ليكسبونونسيال ديال موان زان. زيرو في ليكسبونونسيال راه مشى، دونك موان هانتا رومبلاسي موان ليكسبونونسيال ديال موان زان، متفقين؟ الموان مع الموان ديال لانتيغرال هي بلس ليكسبونونسيال ديال موان زان فوا موان هي ان. دونك غتبقى لنا هانتا هادي بقات ليا هي او، هادي مع هادي هي ناقص تلاتة ليكسبونونسيال ديال موان زان اللي غادي تعطينا هي ليكسبونونسيال موان تخوا سور ليكسبونونسيال. دونك هادي هي الريزلتا ديال داك لانتيغرال، متفقين؟ متفقين؟ كاين شي كيسيون؟ باقي لينا كيسيون واحد. بي ديال لي كالكولي en centimètres au carré l'air de la partie délimitée par CF et la droite d'équation y est égale à x moins 1 et les deux droites x est égal à 1 et x est égal à moins 1. Donc l'air هي A est égal l'intégrale هاد les deux droites هادو اللي هما x est égal 1 و x est égal à moins 1 هما les bords ديال l'intégrale من الصغير للكبير. La valeur absolue de f du x moins y d du x fois a. هادي هي الغولاسيون اللي غنخدمو بها. دابا اجي معايا لا كورب هنا، الله يرضي عليك. شوف لي هاد ليغ هادي اللي غنحسبو، متفقين؟ دونك هانت ليغ قرا مزيان دو لا بارتي ديليميتي باغ اش لا كورب و لا دغوات وهذا وهذا، يعني 4 ديال التويشيات. دونك فين هو x est égal à 1؟ x est égal à 1 هو هذا، ها هو. x est égal à moins 1 هو هذا، متفقين؟ دونك دابا à droite و à gauche راه محصورين ما بين moins 1 و 1. دونك وما بين لا كورب سي دو اف و y، ها هو y ها هو لا كورب سي دو اف. دونك ديك لا بارتي اللي غادي نحسبو راه هي هادي، متفقين؟ فاهمين على هاد الهضره؟ راه هي هادي. صافي. دونك اول اوبجيكتيف كنقولو حنا عندنا شكون هو اننا نحيدو لا فالور ابسولي. باش غنحيدوها كنحيدوها بوزيسيون ريلاتيف. دونك هنا سي دو اف هاد لانترفال هذا كي داير او دوسو ولا او دوسي؟ او دوسي. دونك اون quel que soit x à partir de l'intervalle moins 1 1 يعني ملي كنقول لك انا او دوسي دونك اف دو اكس موان y راه بوزيتيف، متفقين؟ و بويسكو هذا بوزيتيف دونك لا فالور ابسولي ديال اف دو اكس موان y راه ملي غنحيدو لا فالور ابسولي غتبقى اف دو اكس موان y صافي وغترجع. دونك ا غتولي طيرتي دابا لا فالور ابسولي غتبقى لك من موان 1 ل 1 ديال اف دو اكس
moins y d de x fois UA. دابا كل حاجة غتغومبلاسيها بالإكسبرسيون ديالها. الآن f de x شكون؟ هي x plus 1 fois l'exponentielle ديال moins x plus x moins 1 moins y هي x moins. دونك هادي تسامبليفيات مع هادي، هنا دي دو x فوا UA. شنو غتبقى لي؟ لانتيغرال من موان لان ديال x بلس 1 فوا ليكسبونونسيال دو موان x دي دو x UA. وهاد لانتيغرال هذا راه ماشي هو هذا اللي حسبنا، يعني ديجا عندك الريزلطا بين يديك راه متتسمحنش. واخا ما خدمتيش لانتيغرال تخدم بالريزلطا حيت هو راه ديجا قال لك مونطريتو واقيلا في الكيسيون. دونك شحال عطاتك ليكسبونونسيال موان 3 سيغ او. دونك هاد e moins 3 sur e centimètres au carré. Ça. UA هي لا نورم ديال اي فوا جي. حنا عندنا دابا اي شحال تتساوي 1 سنتيم، دونك الا ضربنا هنا في واحد راه ما يتشونجا حتى شي حاجه. صافي الاخوان، كانت داله زوينه حتى اللي ما حضروش ليها ديروا لهم يعاودوها الله يرضي عليكم حيت زوينه بزاف. صافي دونك تهلاو ليا فراسكم وخدموا ومتبقاوش تنعسوا بزاف، والله يرضي عليكم الله يرضي عليكم الله يرضي عليكم وما تزيروا راسكم. راكم بلا ما نبقى نعاود في نفس الهضره. انا عندي واحد التكهنات لا اله الا الله، ما عرفتش خاطري كيعلمني بشي حوايج. دونك بون شانس والله يوفقكم. لا سيونس الجايه ان شاء الله غنخدموا ليكزيرسيس ديال لي سويت في هاد ديال هاد الناسيونال هذا، واحد ليكزيرسيس واحد اخر تا هو ديال لي سويت. صافي و بون شانس الله يوفقكم.